السلام عليكم متابعينا الكرام، اخواني ومتابعي محبي قناه صغمى فائق. هذا السيرو الناس اللي كتعاني من الكحبه الموسميه ديال الحساسيه، الناس اللي عندهم السعال ابواز الحساسيه يعني يكحبوا وعرفوا الكحبه راه من الحساسيه، تتجيو من الحساسيه الربيع. هذا السيرو راه تيتخاد في فارماسي وتيفك لينا هذا المشكل ديال هاد الكحبه ابواز الحساسيه.